شوفوا شوف، انا ماشي فرحت، انا فرحت نوفل صوفيا طالوني، ولكن في نفس الوقت فرحت للاسلام وفرحت للروح. كما كنقولوا اي واحد كيدخل، فهمتي، وكيدخل كما كنقولوا لا هو نوفل مسلم، ماشي ما مسلمش، وانما هو كان كما كنقولوا ملقب بصوفيا طالوني. اذن بحال هو كان في، بغيت نشرح لكم في نفس في كما في العبارة زعما مرأة، كان مرأة ياك، ولكن سبحان المبدل الأحوال، قال لك ما بين الليلة ونهار ممكن تغير الأحوال. وفرحتني واحد القضية، نور الدين النيبة فرحان، وشتو الاحتفالات اللي دار في مدينة مراكش، فرحان النيبة، ولكن من حقه نيبة يفرح، حيت هو كما كنقولوا حتى هو déjà فرح بيه، déjà هو ونخنوخ، نيبة ونخنوخ ملي مشاو دار ليهم واحد الضيافة من هنا من المغرب حتى لتركيا، ورحب بهم، وضيافة كيفاش دايرة، والفم غير الفم ديال نور الدين النيبة راه تقريبا على ما قال هو واحد 17 مليون مع 14 مليون، ماشي ساهل، وما كاينش اللي غادي يخسر عليك انت. كاين شي واحد اللي غادي مثلا يخسر على النيبة من قبل كاع من صوفيا طالوني، كاين شي واحد عيط على النيبة قال لي نخسر لك على فمك 17 مليون، ما كاينش. راه كلهم دازو غير صحاب المشاهدة واللي بغى يطلع. شحال من واحد طلع على ظهر ديال النيبة، يلا شحال من واحد طلع على ظهر النيبة، شحال من واحد عمر شي واحد خسر على النيبة قال لي صاوب لك سنانك. ولكن ملي جا النهار صوفيا طالوني كذلك شوف شنو دار لي، دار بيه فرح بيه، ولكن دابا جا النهار اللي غادي يفرح النيبة تا هو. وانا كنصيفط واحد ال message من هنا لنور الدين النيبة، كنقول ليه شوف ممكن دير شي صدقة ولا شي حاجة، وعرض على نوفل، حنا هذيك الصوفيا غادي نحيدوها. انا كنتحدى اي واحد ما يبقاش صافي كما كنقولوا السيد رجع كما كنقولوا طريق الله، ما هذيك الصوفيا طالون حيدوها، ما تبقاوش تكتبوها في التعاليق، والا بغيتو تكتبوها قولوا ملقب، فهمتي، قولوا ديما سبقوا نوفل قولوا ملقب ماشي مشكل، ما تبقاوش تكتبوها بزاف ويهضروا بها بزاف صراحة. صافي عافا كما كان كيقولوا عافا الله ومن سلاه، ولا ما عرفت كيفاش كيقولوا لها. صراحة أنا بقيت كنضحك. علاش كنضحك؟ حيت شفت النيبة فرحان، والنيبة راه من النهار الأول هو كيدعي معاه، وبحال سبحان الله العظيم نور الدين النيبة بحال تقريبا كان هو عارف هاد القضية هادي، وعارف هاد النهار ديال نوفل اللي غادي كما كنقولوا يرجع للطريق ديال الله سبحانه وتعالى. وانا كنقدم واحد ال message لنوفل بلا خاصو يولي يصلي، وجا مع واحد المناسبة اللي قريبة، هي كما كنقولوا سيدنا رمضان هو قريب على الأبواب، سيدنا رمضان قريب على الأبواب. كنتمناو من نوفل إن شاء الله يرجع ويكمل على الصلاة ويرجع للصلاة إن شاء الله، ونشوفوه إن شاء الله في الجوامع ديال تركيا، ونشوفوه في الجوامع هنا في المغرب، ويرجع تاني نوفل تاني شي حاجة أخرى. وهذه هي، هذا هو المشوار الأول ديال طالوني، غادي يطويه، خاصو يطويه. ودابا غادي يجبد واحد المشوار ديال المشوار الحقيقي المغربي هو ديال نوفل اللي غادي يبدا به ان شاء الله، وخاصو ضروري يكمل بالصلاة ان شاء الله بحول الله، وغادي يبدا المسيرة ديالو. وهذه هي الحياة. الحياة السعيدة اللي ممكن غادي يبقى يعيشها دابا نوفل. ديك اللي كان عايش في الاول هذيك راه ماشي حياة ما والو. الحياة اللي كان فيها نوفل في الاول لا ماشي حياة. الحياة هي هذه اللي غادي يبدا، ونتمناو من الله هذه الحياة اللي غادي يبدا ان شاء الله تكون كاملة مكبوله بالصلاة. هو اصلا بغيت نقول لك زعما هي الزكاة والصدقة، ولكن كما قال نور الدين النبا هو راه كيدير داكشي في الخفاء، كيصدق بزاف ديال الحوايج. وانا ما تسالوني حلوف، انا نوفل كنت كنشوف في هذيك النظرة في الاول، ولكن كان قريب، ماشي كنت كنشوف فيه واحد النظرة خايبة، وانما كان قريب بالله. هاد السيد هذا اللي ملقب ب صوفيا طالوني، كنقول مع راسي هذا لا غيجي واحد النهار وما غاديش يبقى بحال ما كان هي، وكيبان لي انا انسان طيب، كيبان لي انسان طيب، انسان باين لا عمر دار. انا كيبان لي من النهار الاول شحال من عام باش اول مرة كنشوفو بان لي طيب، كيفاش الهضرة دايرة، كيفاش هو كينتقد، حتى الانتقاد ديالو ما خايبش، راه حتى الانتقاد ديالو راه ما خايبش. هو زعما راه قديم هو في المواقع، راه ماشي يلاه جا، هما زعما الانتقاد ديالو زوين، فهمتي؟ دابا حنا واش نقارنو حنا صوفيا طالوني هو نوفل، ما نبغيش نبقى نقول لك السمية نوفل، دابا نقارنو حنا مع مولينيكس، يا العواد بالله يا العواد بالله يا العواد بالله، نقارنو حنا مع مولينيكس. اش اودي هذيك لا مولينيكس راه ماشي فم عنده، هذيك راه واد الحار، هذاك شي هذاك مولينيكس وواد الحار ماشي مولينيكس، فهمتوا؟ الله يا ودي نوفل نوفل الملقب بصوفيا طالوني ما عمرو زعما شي كلام اللي نقدروا نحتقروه فيه ما عمرو قالو. كيقول ماشي ما كيقولش، ولكن داك الكلام كيقول هو حلو، كلام شوف بدون نقاش. نوفل صراحة عجبني، وهذه هي الطريق اللي بغيناه حنا ولاد الشعب والمغاربة يمشي فيها، هي نوفل الحقيقية سالينا. وجا النهار اللي بين لينا الحقيقة ديالو، هي الحقيقة ديال النوفل من الاخر سالينا. واللي دخل خوتي حاولوا كلكم تجمجموا ليا وتعطوني اللايكات ديالكم باش يطلع يوصل هذا الفيديو هذا، باش يوصل. يلا واللي مثلا بغيتي تنتقدني، شوف بغيتي تنتقدني مرحبا بك، كتب تعليق وانتقدني به. مثلا الا كنتي انت مثلا هذا ما عجبكش هذا الراي ديالي انا وكذا، هذه انتقدني بالتعليق، ما كاينش مشكل. حتى انا غادي نشوف، شوف انا التعاليق ديالكم فوق راسي، ما عنديش مشكل. انا عطوني غير لي لايكات ودفعوا لي هذا الفيديو باش يوصل. الله الوطن الملك، المغاربة داخل البلاد وخارج البلاد. باي باي، الفرصة القادمة نعاونكم.